السلام عليكم. تبارك الله عليكم خوتنا. تشوفوا هذا بيس النعاس، غرفة النوم يعني طويلة تبارك الله، فيها 7 متر في الطول على 3. من هنا واحد ديكور، المهم شي حاجة اللي عايشة فيها تجي شي حاجة زوينة فيها الراس ديال الفراش. وكذلك هنا من الجوان كرو كتريدو زائد الليد. داك الليد دخلناه كما كتشوفوا باش من دخلنا بها هداك لحقاش عندنا تما واحد الطوبو ديال الكليماتيزور اللي هو هذا كتشوفوا، هذا خارج من تما، اضطرينا نعملو له داك الصندوق ندخلوها هيدا باش كتلصق ديك الطابطه من تحت، كتلصق في البلافو كتجي ديكور. وهنايا كاين واحد ديكور غيجي فيها الليد مدوبل. كما قلنا عندنا راس ديكور غتكون دورة، هي الراسية الدورة الثانية، وهاد الدورة هي اللي غتكون مشروكة. هاد الدورة هادي فيها 130 متر و30 كما كتشوفوا، هي دورناها ومشات غتشركتها مع هادي. هاد الدورة هادي وغتجي مع الراس ديال الفرش، هادي كاملة غتجي ديكور. وكاينة وحدة أخرى ثانية، كاينة دورة من هنا غتجي ضربة تما، وهاد الدورة هادي اللي غتجي وغتمشي هي كما كتشوفوا هنا مدوبلة، جوج مرات مدوبلة وكتمشي هيدا. وعندنا الدورة ديال راس الفراش، وعندنا العبار هذا. هنايا غادي نعملو واحد الدورة فيها 5 و5 55 وغنضربو. هادي فيها 55، كندورو نص دورة الفوق ونص دورة لتحت. هاهي نص دورة لتحت، وعندنا نص دورة لتحت. هنا غتجي بحال هاد اللي عملنا كبيرة، غتجي واحدة في وسط منا صغيرة، هذا يجي خارج وغيجي فيها الضو. هاد بحال كيما شاهدين كيجيو فيهم الضو. ديال الدورة اللي غادي نخدمو فيها بيس الناس.
ناخذو هاد الليد هذا، واحد كيشوف من داخل واحد كيشوف من برا. هذا الليد هذا كيشوف على برا، يكون الاضاءه ديالو على برا، والاخر منا كيشوف من داخل. هذه حتى هي فيها الليد